السلام عليكم شباب، نعاود وياكم part 3 من لعبة Dwelling Network. طبعا هاي ما شرحت لكم عليها لان ما لحقت. طبعا الراء هذا الكبير، التنين الاصفر هذا المجنح اللي تشوفوه، هذا طبعا عنده خواص هواي. اول شيء قوة هجومه، اول شيء قوة هجوم 4000 هجوم، 4000 دفاع، إضافة إلى ما يتأثر بأي spell card، trap card، أي خاصية ما يتأثر إلا إذا يجي وحش أكثر منه هجوم ويقتله. هاي وحدة. ثاني شيء عندنا هاي السيوف الثلاثة اللي تشوفوها، ال spell card هاي تمنعك من الهجوم على خصمك من 3 أدوار، 3 أدوار ما تخليك تهجم على خصمك. إضافة هسه راح، خلينا نشوف، راح يهاجم الخصم، ما أدري. مثل ما تشوفون هنا هذا الوحش هاجم على هاي. اقدر هسه استخدم خاصيتها، اسوي لها flip، تنكشف. لما راح تنكشف هاي، شوفوا flip، لازم تسوي لها flip. لما تنكشف flip هي ماتت اصلا، ماتت، صار لها destroy، بس flip قبل ما هاي استخدم خاصيتها، لما راح اسوي flip اقدر ادمر وحش من وحوشه. بما انه هذا راع هذا ما يتاثر باي شيء، فراح اضطر ادمر هذا. هو من يمه راح يسوي له يشيله، وهاي همينه راح اشيله، يعني ها اصلا هي سوالها destroy، وهاي همينه هاجم عليها، راح اسوي لها ريموف، بس هي هاي تختلف شويه. انهى دوره، next turn. هنا راح اسوي، طبعا هنا راح spell card هاي راح ادبها، راح اسوي لها active. زين، active. طبعا هاي يقول لك target one spell card او trap card on the field، destroy that target. هاي طبعا راح احدد وحده، لو trap card لو spell card، وافجر. هاي بعد حر باختياري، اختار اي وحده وافجرها. اختار هاي المقلوبه على مود تتفجر. شوف هو راسا already فجرها، واني already راح اسويها to grave. طبعا هذا هجومه قوي، فما اجازف و هاي لاحظوا، هذا الوحش اللي عندي هجومه 1800، هذا ال 1800 ما اقدر اجازف واحطه هجوم، لانه الهجوم لما راح يهاجم عليك راح ينقص، فلهذا راح اسويه set. لاحظوا هنا set، هاي هنا set على مود اتجنب، لانه الدفاع ما يخسر، الدفاع اذا هجم عليه وحش اقوى من عنده ما يخسر. وطي end turn. راح هنا هذا الوحش دفاعه 800، دفاع 800، لما راح يهجم عليه راح اسوي له destroy للوحش، بس ما راح يتاذى، خاطر ما راح تتاذى. هنا مثل ما تلاحظون هاجم علي، بس اني ما راح اسمح بهذا الشيء، انه راح اكتب له ال trap card مالتي مقلوبة. هنا هاي ال trap card طبعا بس للشرح، بما انه هو ما يتأذى راع بالجسم، بس للشرح، على مود للشرح. هاي ال trap card تقدر اذا هاجمك وحش على وحش الخصم مالتك، اذا هاجمك تقدر بقد نقاطه تزيد نقاطك يعني نقاط حياتك. زين، هسه هذا 4000 هجومه، راح ازيد روحي 4000، تروح على LP، تروح على LP. زين، هي كانت ناقص، تسويها زائد وتكتب 4000 وتعطي enter على مود تزيد هجومك وتعطيها to grave. Next turn. يعني حالتي حالة وراح انسحب. هنا نسوي هاي set وانهي دوري. هنا شوفوا هاي السيوف الثلاثة، هاي مثل ما شفتوا هاي ما تخليني اهجم. هسه خلصت الثلاث ادوار، شوفوا هي من شكلها ثلاث سيوف، ثلاث ادوار ما تخليني اهجم. خلصت ثلاث ادوار، شمرها الخصم. لاحظوا هاي ال spell card اللي ذب اياها اسمها رايكيكي، هاي تفجر كل الوحوش الموجودة بهاي منطقتي، هاي وهاي وهاي وهاي. زين، فجر كل الوحوش. هسه راح اسوي لهم كل واحد اشر عليه، هذا اسوي له ريموف، هذا اسوي اشر عليه مقلوب to grave، وهذا هماتين اسوي له ريموف، وهذا هماتين اسوي له ريموف. طبعا هنا هذا قوته طبعا زيادة هنا بهاي الورقة، هاي الورقة تزيد 1500، زيد هنا صار 5500. طبعا راح ببالي اشرح لكم هاي. تأشر LP، هاي ال LP معناه يعني نقاط حياتك هاي ال LP، وتنقصها، مضطر انه تنقصها 5500. هسه نقصت نقاط حياتك 5500. طبعا عندي trap card وعندي spell card، بس للاسف هاي عندي بايدي، طبعا بايدي spell card، وبالحلبة منطقة هاي عندي trap card. للاسف راح قلت لكم ما يتاثر باي spell card او trap card، لهذا راح انهي دوري من دون ان العب اي شيء. تضطر مرات انه تنهي دورك من غير ان تلعب اي شيء، وراح اخسر كالعادة. هاي طبعا الورقة اللي ذبها هنا الخصم تزيد راع هذا الواحد المجنح الاصفر تزيده 500. هسه ايش قد صار؟ منها 1500 ومنها 500، هاي 2000، وهو 4000، هاي صار 6000. كالعادة راح اخسر. هجم على النقاط مالتي، عندي trap card اني بس ما اقدر استعملها لان ما يتأثر، فلهذا راح اضطر انقص روحي 6000. تضطر انه تنقص 6000 لانه اذا ما نقصت راح يعوفك الخصم ويطلع. Next turn على مود يجيك الدور. ماشي. انا طبعا هنا أنا راح احاول ادافع على روحي، عندي وحش هنا اسوي له set، اشر عليه واسوي له set على مود يروح للدفاع. قلت لكم اذا دفاع هجم عليه ما يتاثر. طبعا هنا أنا راح هاجم عليه، أنا راح اضطر اشر عليه واسوي له to grave. Next. انا هنا راح استمر، تستمر بالمدافعة عن نفسك، تستمر. هاي تسوي لها هنا set، كله دفاع، اذا ما عندك هجوم كله دفاع، تشتغل دفاع حتى تجنب روحك من انه توقع بالمصيبة. ننتظر هسه نشوف الخصم شو راح يسوي. شوفوا هنا النجوم هاي الها دور، النجوم هنا هاي الها دور، هاي كل ما طبعا الست نجوم الخمسة ست نجوم تضحية بوحش واحد. زين هنا هجم، راح اضطر اعطيته grave، راح يهجم على ال deck مالتي هذا 4000، واكون بهيج حالة خسرت. ارجو انه استمتعتوا بهاي المباراة. تابعونا بحلقات قادمة ان شاء الله، راح نفيدكم في قناة عراقي اكس بوكس. وياكم كان عبد الهادي التميمي، اشتركوا في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.